بالنسبه لهذا الانسحاب السرهني، كنتو نتوما ثلاثه ديال الفرقاء السياسيين داخل نعم. المجلس اللي اعلنتوا على الانسحاب ديالكم. اشنو كان الموقف ديالكم نتوما كحزب ديال العداله والتنميه، فريق العداله والتنميه، يعني اللي كنقولوا انسحاب بالرغم من التداعيات ولا من اللي داك الامور اللي غادا ترتب على هذا الانسحاب هذا، حيت غادي تفسح المجال امام الناس اللي بقاو حاضرين رغم الاقليه ديالهم باش انهم غادي يمروا هذه الامور هذه اللي نتوما كتقولوا بانها خطير انها تمر. اكيد. وفي الحقيقه السي عبد السلام كنشكرك على هذا السؤال اللي هو سؤال جوهري. يعني الانسحاب ديالنا ارغمنا على الانسحاب، دفعنا دفعا اننا ننسحب، واعتقد ما كان قدامنا حتى خيار الا اننا ننسحب، على اعتبار انه التمسنا من الرئيس ان يؤجل النقطه المتعلقه يعني بالحساب الاداري الى حين استيفاء الشروط والى حين الاطلاع على الوثائق والى حين كذلك حتى البحث، لانه ملي كيتعطاك الحساب الاداري قبل من الدوره، نعطيك بعض الامثله يعني ملموسه. هذه وثائق اللي خدينا اليوم بعد الاطلاع بسيط عليها بان بانه مجموعه من الاشياء كان يمكن للمستشارين انهم يمشيو يسولوا عليها ويسولوا على يعني المستندات الحقيقيه ديالها باش يمكن تكون عندها واحد يعني واحد لا كريديبيليتي، تكون عندها مصداقيه. باغ اكزومبل نمشي لمرآة السيارات والآليات الفصل 10 30 40 41 شراء الوقود والزيوت، الاعتمادات المفتوحه لسنه 2014 600,000 درهم يعني 60 مليون، الاعتمادات النهائيه لسنه 2014 906 و993.89 درهم، يعني دقق معايا وسطر معايا بالاحمر على هذه، يعني 90 مليون و600 وتقريبا 700 الف فرانك. ملي كنمشيو للاعتمادات الملتزم بها كنلقاو نفس الرقم، وملي كنمشي للحوالات الصادره كنلقاو نفس الرقم بقدره قادر. يعني داكشي اللي رصدت باغ اكزومبل 90 مليون للزيوت كنصرفها يعني بالفاصله. يعني كيف يعني هذه ما يمكنش يكون هذه صدفه، ما يمكنش. فبالتالي ملي كنشوف رقم بحال هذا انا كمستشار جماعي من حقي انني نمشي للقسم المختص ديال الحسابات ولا ديال لا دي تي ام ونسول على الاصول ديال هذه الوثائق ونطالع عليها. بالتالي كيكون مطمئن بان راه فعلا هذيك الميزانيه اللي ترصدات لهذاك الباب راه مشات فعلا لهذاك الباب. بالتالي ملي كتجيني حتى نهار الدوره وكتعطيني هذه الارقام هذه، كيف يمكن انني نتحقق منها مع العلم ان الرئيس ملي كطلب منه يعني الوثائق الاثبات في الدوره ما كيجيبهاش لك؟ يعني كيف؟ هذا مثال. المثال الثالث ديال شراء الصباغه، يعني ترصدات له 311,000 درهم وتصرفات 148. هذه يعني نقدروا على الاقل نقبلوها. الدراسات العامه، بغينا نعرفوا شنو هي الدراسات العامه. غنسولوا السيد الرئيس الدراسات العامه رصد لها ميزانيه ديال يعني 179,000 درهم تصرفات منها غير 6240 درهم. بغينا نعرفوا يعني مجموعه ديال الوثائق ومجموعه ديال الارقام ما كتلقاش يعني الاجوبه لها لا من عند الرئيس ولا في الدوره. بالتالي كيكون من المستحيل انك يعني تشوف هذه الوثائق. بالتالي الانسحاب ديالنا كان انسحاب ضروري، وحنا من بعد الملتمس كيف قلت لك اللي تقدمنا به الرئيس وما تجاوبش معاه ايجابيا، ما عرفناش علاش بين قوسين اضطررنا اننا ننسحبوا من الدوره حنا والفريق ديال حزب الاستقلال وكذلك الاتحاد الاشتراكي الممثل في الاخ صلاح الدين المختاري. انسحبنا من الدوره لهذا السبب، حتى لا يقال على اساس انه تم يعني مناقشه يعني الحساب الاداري بشكل مرتجل. سي الرهني، بالنسبه لبعض الاعضاء صرحوا لي بانهم ما حضروش لهذه الدوره اساسا احتجاجا على انه سبق كان الرفض ديال الحساب الاداري ديال فبراير 2014 المتعلق بالحساب الاداري ديال 2013، ورغم ذلك تمت المصادقه عليه من طرف مجلس اعلى. بالتالي
هنا كيبان بانه ما الجدوى حسب دائما تصريح هاد الناس هاد الاعضاء اللي ما حضروش. كاين لك علاش غادي نجيو حنا نناقشوا هاد الحساب الاداري ونصوتوا بالرفض، ولا باش ما صوتنا ما غاداش تقبل لنا هاد الامور هادي، غادا ترجع ديما بوزيتيف. لا ما نجيوش حنا كاع وما نحضروش وما تحسبش علينا كنا حاضرين في هاد الحساب الاداري. اشنو الراي ديالكم في هذا؟ هو في الحقيقه كانت مفاجاه كبيره الثغرات اللي كانت موجوده في الحساب الاداري ديال 2013، وفوجئنا كما فوجئ الراي العام ب يعني قبول الحساب الاداري من طرف المجلس الجهوي للحسابات. احنا في الحقيقه ما يمكنش نلوحوا احكام مسبقه، ولكن المفاجاه كانت، وطلبنا من الرئيس بمراسلات رسميه امدادنا بالخلاصات ديال المجلس الجهوي للحسابات اللي اليوم ما توصلناش بالاجابه من عند السيد الرئيس، مع العلم ان هذه الوثيقه خاص يطالعوا عليها ماشي غير مكونات ديال المجلس، بل المواطنين يقدروا يطالعوا على هذه الوثيقه ويشوفوا. كذلك فوجئنا ان يعني المجلس الجهوي للحسابات ما يعني لم يستدعي جميع الاعضاء من اجل مناقشه يعني حيثيات التصويت، وخاصه الرافضون اللي رفضوا الحساب الاداري لم نستدعاوش. عبد ربي لم يستدعى من طرف القضاة ديال المجلس الجهوي للحسابات. وهذه كلها يمكن يعني تساؤلات بقات مطروحه، مع العلم ان ثقتنا كبيره في القضاء المغربي وفي المؤسسات ديال البلاد، ولكن في الحقيقه بقات اسئله مطروحه. في هذا الصدد غادي نقول لك حديث اللي دار ما بين واحد جوج ديال المواطنين قدامي في قهوه. احد المواطنين كيتساءل هو والاخر، قال لي كيفاش جابوا هذا المصادقه على هذا الحساب الاداري رغم انه تم الرفض هذا. قال لي اودي كون كنا فعلا غادي كنطبقوا القانون بحذافيره كنت تمت محاسبه هذوك الرافضون، لانه كانوا رافضين ضد المصلحه ديال المدينه، والا اش غادي نسميوها؟ واحد السيد كيرفض حساب اداري، اذا كيقول راه فيه ثغرات، وملي الاخرين قلبوا ما كيلقاوش هاد الثغرات خصهم يرجعوا، خصو يتحاسب هاد السيد علاش انه رفض. حقيقه هذا كلام صحيح ومسؤول في الحقيقه، ونحن مستعدون. الحساب الاداري ديال 2013 رفضناه وعلنا علاش في الدوره، وكذلك لنا اسبابنا الواجهه واللي من حق المواطنين ديال مدينه جديده انهم يتحاسبوا معنا عليها. بالتالي نحن مستعدون انه كلما يعني طلب منا ذلك اننا نعطيو الوثائق وندليو براينا في هذه المساله، فاحنا مستعدين. اما المساله ديال اللي سول عليها الاخ حكار ديال بعض مكونات المجلس ما جاتش لانهم لا يرون جدوى من الحضور ديالهم، فلكل اسبابه، ونحن نتحمل المسؤوليه ديالنا. الانسحاب ديالنا اليوم في الحقيقه يعني تنقولوا هذا السيد الرئيس يعني لا ارى يعني جدوى من ان الحساب الاداري يدوز بهذه البساطه. ونعطيك الاخ حكا بان جدول الاعمال ديال الدوره الذي ضم يعني ما يفوق على واحد 30 نقطه بما فيها القضايا العقاريه اللي خصها تناقش، يعني نقول لك تم الانسحاب مع 11 ل 12 يعني ديال النهار، كان جميع النقاط صدق عليها بالاجماع ودازت، حتى انه بلغ الى علمي ان الحساب الاداري لم يناقش. هذه القضيه يمكن نتاكدوا منها، ولكن كاين هناك نقاط مهمه جدا كنا كنتمناو انها تعطينا الفرصه اننا نناقشوها، ولكن للاسف انه يعني